نخرج انا. السلام عليكم، أنس محمد سلام، مينا أنا الأولى سلام، مرحبا بك. راني هنا مريم مرحبا، أماني سلام. بون راه كاين جديد لي غارسون ميم لي في تانيك، كاين لي موديل بزاف. محمد سلام، مالك سلام. بون هذا وين رانا استفنا لكم اريفاج جديد. لي زوغا رانا نحلو من 10 ا 10 من 10 ل 6:30، والجماعة حالين من 3:30 ل 6:30 تانيك. سي بون نبداو. امين سلام، دنيا سلام، سيرين سلام. سلام اختي ربي يخليك، بناتي سر سعادتي حبيبه سلام ميرسي. ماما سي بون راكو كاع هنايا نبداو. انا سلام يا مزيه راكي هنايا تعاونيني. مازال باقي لي غوب، غادي نوريكم كاع اش راه كاين جديد باش نبدو بهاد لي غوب. فيهم من عام حتى ل 5 ans. غوب شابه، فيها البلو نوي وفيها الغوج. دارت 95,000 غوب شابه. التيشي تاعها شباب، شوفوا هنايا فيها هنايا هكا جايه 3D هكا خارجين. فيها الغوج وفيها البنوني. هذه دارت 95,000، فيها من عام ل5 سنين. عندنا هاد لونسومبل داير 120,000 هكا، فيه من 1 an ل 4 ans. فيه الغوز كلير، ها ولا الغوز كلير تاعه غادي غير خفيف خفيف خفيف. عندنا هاد لونسومبل هكا شباب، هذا في اللبسه تاعه. فوالا بونطالون تاعه كي داير، فيه من 5 ans ل 8 ans. فيه هاد لا كولور وفيه هادي هكا. دار 255. نوريكم ثاني لونسومبل هذا اللي دخل جديد تاع لا جوب اون جين. هذا فيه البوشيت هنايا، فوالا جوب اون جين. بداي سيوا انا بديت علينا. سلام اختي نورا سلام حبيبه، اما سيليا سلام، ماما سلام، ماما اينا سلام. غادي نولي نبات حد الحانوت مريم. رواحي باتي الداخل، خلوك الداخل تعرفي كنت ديري فينا خير تسد فينا وكاع يوتي الاولى تشري. بون هاد الموديل فيه من 5 ل 8. فيه هاد لا كولور، فيه هادي لا جوب نورمالمون ما تبدلش، يتبدلوا غير هنايا على حسب لا شوميز. هذا 3 بياس. هاد الموديل دار 270. هذا شحال 270. هذا دار 270 270. شوفوا هنايا كيف فيه لي زيستراس. فيه هاد لا كولور تاني، فيه لي كولور بزاف. وفيه هذا فوالا، هذا 270. وعندنا هاد الموديل تاع 250 هكا. هذا 3 بياس. هذا هكا فوالا، فيه الغوج وفيه البلو وفيه الغوز. كاين لا صندال هايله دخلت جديده. لي بونتير شحال فيها ابوبري؟ شحال لي بونتير فيها؟ شحال فيها لي بونتير؟ شوف 6 من 25 ل 30. لا 21 من 21. شوفوا هذه، نشوفوا لي بونتير تاعها كيما هذه 26. شوفوا كيما هكا تجي مع هذا هكا تانيك، مع هذا البيج. هذه جايه سكراتش، هي لهنايا سكراتش. فوالا هنايا هكا
بسكراتش. فيها لي كولور، دوك نوريكم لي كولور تاعها. ثاني كتجي مع هاد لونسامبل. هذا داير 250. ها ولا فيه الغوج وفيه البلو هكا وفيه الغوز. ثاني لا جوب هنا في لا جوب يتبدل. شباب بزاف هاد لونسامبل هكا. كاين هذا تاع 3 بياس. هادي درت 70,000. لي بوينتور شحال لقيتي؟ هذا 30. وهذيك الصغيره شحال؟ 21. تسمى راهي من 21 ل 30. لا كاين بليس كو 30 الله اعلم، مازال ما فتشناهاش غايه. فوالا هادي اسبانيول سولا بيبي هكا. هادي فيها المارون درت 70,000 70. هادي بري باطل. فوالا كاين البيج ومارون والنوار. هاي لا بسكراتش. هذا غير ديكور. هاي لا بسكراتش تلبس فاسيلمون. تجي شابه في الكرعايه ديجا راهي تنقص بها. فوالا هادي فيها 3 كولور. راهي من 21 ل 30. هادو لي بونتور لي رانا سيغ منهم. فوالا فيها 3 كولور. بقاو لي غو برينسيس. دوك نوريكم شحال كاين. ولينا قشاشه. دوك نوريكم راكم حالين درك لا سمراء. نحلو من 10 ل 6:30 تاع الحشيه. من 10 ل 6:30 تاع الحشيه. عاد كاين هاد لونسون فيه من 2 3 حتى ل 9 10 هكا. شباب هاد الموديل في اللبسه يبان هكا. البونطالون تاعها نوار. راه كاين لي بالغين نوار داروا 80 يجوا معاهم. كاين هكا وكاين هكا. هادو فيهم من 25 ل 30. ها اللي يجوا معاه علامه. هذا لي بالغين داروا 80. هادو زيد شنوريكم. هادو فيهم من 9 ل 12. من 9 ل 12. هذا الموديل دومونديتونا بزاف عليه في اللاج. دخل في اللاج صغير دروك دخل في اللاج كبير. شوفي هاد الغوج. كاين الفيغ هكا. هذا في اللبسه تاعه شباب. وكاين هادي غوج بريك. فوالا داير 280. هذا من 9 ل 12. نوريكم لي غوب. نشوف الباش ولا نوريكم لي غوب هادو. كونينا تمسنا. دوك نوريكم وين المحل مغازا اوكي في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام طريق ال11 و 51. رانا على الطريق حدا ما بالفردوس والشوروم تاع الواطه. ندخلي الصفحه تلقاي وانا نيشان. دخلوا لاباج تلقوا الفيديو يوضح الطريق. وثاني لا ماب يديروا اوكي اشلام. ديروا اوكي يخرج لكم في اوكي ابيلمون يخرج لكم في لا ماب. كاين هكا في البلو. كاين في الغاز. وريت تشوفي هكا في الغاز. لبسه تاعها هذه شابه بزاف. وريتي تشوفي الفيغ. هذه ستيل اسبانيول. تجي معاها هذيك المارون هكا. تجي معاها تجي شابه. هذه دارت 70,000. لا غوب دارت 220. ريت كيس لا غوب. فوالا فيه الفيغ. جيبوا لي كارديغون روز ان شاء الله لا قدرنا ربي. انا عندي اللبسه تاع ولاد. كاين دوك نوريكم. راه كاين جديد ثاني في الكارسون. هاي لا هكا في البلو والفيغ والغوز. فيها الغوج وفيها الموطارد الثاني. هذه دار 220. لي طاي فيها من 5 ل 8. كاش واحد جاوبني اسكو يديروا لا ليفريزون. هاجر لا حبيبه ما نديروش لا ليفريزون. ما عندناش لا ليفريزون. راه كاين لي طاكسي. كاين دي سوسيتي يخدموا سبيسيال لا ليفريزون. دوك من بعد نحط لكم واحد نيميرو ثاني تاع الطاكسي. خلينا النيميرو تاعه قلنا ندير لا ليفريزون بعد نخليه لكم. فوالا هاد الموديل فيه من 5 ل 8 داير 220. جبدي لي هذيك البلو. صاي راهي تبان غايه هنايا. هذه ثاني فيها من 5 ل 8. هاي لها هكا بلا سانتور تاعها وفيها بروش. شوفي شابه موديل شباب. هذا جين اون جين خفيف تاع صيف. وريت شوفي البيج. فوالا هذه تجي مع لا صندال في البيج. تجي شابه. فوالا اللي ما شحال يدخل الصفحه الفيديو. انا ميرسي ربي يخليك. سلام رفيف. سلام.
لاج هاد لي روب هادو فيهم من 58 هادي تاني من 58. زيدي جبدي لي لي روب. واش جبدي لي هادي لاج شي فيها من 2 ans حتى ل 10 ans. فوالا فوالا جايه اون تول شابه. هزي وريلي هادي تاع هادي بيها بالمساك تاعها. هادي يجي لي طاي حتى ل 7 8. فوالا هادي جايه واقفه لا غوب. ديري تشوفي المساك تاعها. ها ولا المساك تاعها. شوف هنايا كي جايه في لي مونش تاعها شابه. شوف هادو دي غوب برانسيس بروميي شوا هادو. وريها لي تشوفيها كما داخل. هاي هلا جايه غونفلون. لي غوب ساكادو عاد كاينين لامينا حبيبه هادوك كملوا مبقاوش صاي فيها بزاف. جايه واقفه هادي عادك كتزيدوا تهودوها توقف غايه. شهر بليز دوك نوريكم كاع الشرح كاين ثاني. هاد لي غوب فيهم من 5 ans ل 8 ans من 5 à 8. لو بري هادو شحال 190. هادو داروا 190 190. فوالا كاين هكا يجوا مع البيج. فوالا ها ولا مع البيج تي شابه. غادي نوريهم شويه شاشره من بعد نكملوا مع الشيرات. عندنا لونسامبل تاع لاكوست فيه من 4 ans حتى ل 12 ans. شوفوا كي داير اوريجينال. شوفوا كي داير البرودي وكاع. ها ولا البنطلون تاعه نوريه لكم. فيه لي كولور فيه الفير فيه الروج فيه النوار وفيه الغري. هذا دار 220,000. ها ولا البنطلون تاعه تاني برودي. ها ولا البنطلون فيه لي كولور الفير الروج والنوار والغري دار 220. هذا فيه من 4 سنين حتى ل 12 عام. طاكسي في خدمتكم. ها ولا راح حط لكم النيميرو تاع طاكسي ديروا لا ليفريزون راه في الكومونتير. دايره لكم في الكومونتير. ما بقاش فساتين حمراء لا حبيبه. هادو اليوم كاينين كاع راني نوريكم كاع لي زارتيكل اللي السبت ان شاء الله يكون كاينين. هاد السلعه مدرانيه مزيه سقسيتني الله غالب. حنا رانا نجيبوا الكميه الكافيه بصح الله يبارك ما شاء الله. الغاشي كاع راه تعجبهم السلعه صافي بليزير. وتما كاع الناس كاين اللي ما تجي موصيتها اختها وكاع تدي. دونك تبغوا تسقسوا اسكو هذاك قبل ما ديبلاسو سيرتو لي يسكنوا بعيد. لي يسكنوا هنا بالك لي يسكنوا بعيد معليش عيطوا لنا وسقسونا اسكو لي زارتيك ديسپونيبل ولا لا. ما كاش مشكل نقولوا لكم ليسونسيال. هاد السلعه كيما غدوه تلقاوها الجمعه نورمالمون ثاني باذن الله تلقاوها. بصح من الجمعه وروح دي فوا لي طاي اللي ما تلقاوهمش ماشي الموديل. فوالا هذا فيه من 4 حتى ل 14 هذا الموديل هكا بالكاسكيطه طومي. هذا في الطومي ثاني. ها ولا دير 190 في لوريجين تيسي ما شاء الله. البونطالون شو تاعه كي داير برودي ستيل تاع كبار تاع لي جون شك شباب. شو السروال كي داير ميم تيسي تاعه روعه. هذا ثاني يدخلوا يقروا بيه وكاع. فوالا كاين البنطاكول هكا 50,000. قريت فين نكمل. هذا غاية يسحقوه للقرايه مام في كي يبدا يبرد الحال. هذا غير مع فيست تاع جوكينغ غليظه وصاي. فوالا فيه البلو والبلون والغوش داير 190. قلت لكم من 4 ل 14. اكدي لي تشوفي هذيك الكبيره كاع لا 14 نورمالمون 14. عندنا هاد لي شورت هكا دايرو 50,000. كاين في النوار وكاين في الفير دي بونطاكور بلوتو. شوفي من تحت دايرين لاش نورمالمون 14 باسكو في الباكي شفت 14. عندنا هاد الموديل ثاني. هذا ثاني كشباب في اللبسه تاع دوك نحط لكم 13 حتى ل 13. هذا ثاني بالكاسكيطه عندك كي طيحته جوكينغ للعيد. هذيك تاع عيد شابه. فوالا
هاد لا كاسكيت تاعه ولا لونسامبل هذا كي تشوفوه ملبوس ما شاء الله. هذا فيه من عام حتى من 1 an 2 ans. هذا 1 an 2 ans حتى 5 ans 6 ans. فيه الجون وفيه البلو. فوالا هذا اوريجينال الموديل هذا بروميي شوا باش تعرفوا بلي رانا نجيبو لكم بروميي شوا. كاين هذا في البلو. فوالا هادو 3 كولور اللي فيه. هذا دار 170 170 170 هذا الموديل. ها هو لا هنايا عندنا هذا الموديل تاع سبايدر مان بالشورت تاعه فيه هكا جون فيه البلو تيشي تاعه ما شاء الله فيه البلو وفيه الفيغ دار 110,000 هذا تيشي تاعه ما شاء الله شباب بزاف بارد فيه من 5 ans ل 8 ans 5 à 8 فوالا. هاد لونسومبل سي بون تاع لاكوست دار 220. عندنا هذا تاع ارمي من 5 ans ل 8 ans بونطالون تاني فيه النوار هكا. كاين في البولو تاني 220. كاين هكا في البلو. كاين في الغوش تاني فيه حتى ل 12 ans والغوش هكا فيه حتى ل 12. كاين دي شوميز لاكوست هكا يولو 3 كار. ديري لي تشوفي هذيك فيه البلو هذه تاني في لاكوست هكا. كاين في النوار ما يخرج كيف راه يدير فيه. فوالا رانا في لي زاشالام بين الروبا تاع المرشد وروبا تاع لي زاشالام. رانا على طريق ال11 و51. رانا على الطريق. كاين ماب الفردوس والشوروم تاع الواطا داير هكا فولكسواغن. رانا غير تما وديروا في لا ماب اوكاي ابيلمون يخرج لكم تاني. كاين هذا جاي غري ما جاي نوار ما جاي غري هكا. كاين في النوار والبلو. هذه دارت 140. كاين لي زونسومبل هكا تاع الشورت تاع لاكوست داروا 170 170 فيهم حتى ل 12 ans. هادو لي طاي تاعهم موافين من 4 ans ل 12 ans. وكاين في الجون تاني وا سبايدر مان هادو باقي 1 an 2 ans غير 1 an 2 ans بساكادو هادو تاعهم داروا 140 3 بيس. تيبو نقولوا لي في وا كاين هاد الموديل هكا وفي الارماني تاع 170. كاين هكا لونسون تاع 100,000 فيه 14 ثاني وافيه 14 تاعه. لي بونطالون ديسپونيبل عندنا كاع لي مارك اوكايدي في الديازل بوي لندن. كاين الموديل 100,000 110 120 كيما هذا 120,000 تاع ديازل. هذا في لوريجينا شو الجين كي داير. هذا فيه حتى ل 12 ans. اوكايدي هذا فيه حتى ل 10 ans حتى ل 10 ans فيه لي كولور دار 100,000. وعندنا تاني هذا حلي لي تشوفي اوكايدي. وعندنا في الكيابي تاني ها فوالا في الاوكايدي دار 100,000. وين لي شورت بنات دوك نوريكم هكا تاني في الفونسي شباب. هذا ما شاء الله في الاوكايدي بونتاكور هادو داروا 50,000. لي شورت فيات هاموالا هكا داروا 70,000 فيهم حتى ل 12. فيهم هكا شورت جين كولور وكاين هكا جين هكا فيهم بزاف لي موديل هكا. كاين هكا فيهم حتى ل 12 ans فوالا داروا 70,000 هادو في البريمارك. كاين حاجه شابه اسبانيول في لا صندال تاع الغارسون هايله اسبانيول. لي بونتور شحال فيها هكا من حتى ل 27 ماما حتى ل 27 28 دارت شحال 80,000 80,000 صندال اسبانيول هنا بسكراتش هايله بسكراتش. عندنا هذه بور لي في دارت 60,000 فيها من 23 حتى ل 27 28. كاين هكا في الغوز. كاين هذه دارت 100,000 هذه 60,000 هذه 60 هذه دارت 100,000. هذه باقي ماكسيموم 28 27. هذه اللي وريتها لكم 70,000 فيها البيج فيها النوار
فيها المارون هذه بسكراتش دارت 70,000 70. كاين لونسامبل هذا هكا جاي 3 كار لبسته شابه بزاف اللي قاسو هنايا ما شاء الله شابه بزاف لبسه تاعها. هذا داير 255 من 5 ل 8 ans. كاين هكا وكاين هكا هاد لا كولور. عندنا هكا هادي لي بوانتور شحال 31 32 33 31 32 33 دارت 140 تاع إلزا. عندنا لي بول هما لهنا 40,000 فيهم من 1 an ل 4 ans هادو. عندنا لونسامبل هذا داير 260 هكا وكاين في البلو. في البلو ليسونسيال راه كاين بزاف لي موديل كاش ما نسيت. هاي تشوفي نوريكم تاع شانيل لونسو كاين شاهي دايرت لي. عندنا لونسومبل تاع شانيل هذا فيه من 4 ans شي يلبس 14 هذيك تلبس 10 تلبس فيه حتى 14 ans بصح ماشي لباس حتى لتما تلبس واحد 10 ans 12 ماكسيموم. هذا في شانيل هكا كيقلعوا قشهم تاع العيد. شوف كي دايره هذه لاصقه مبروديه ماشي بلوتو ماشي لاصقه هكا ولا برودي. هاي لا ثاني هنايا مطرازيه في الشانيل هذه. هاي لا برومي شوا هذه. كاين في الغوز غري بالغوز هذا دار 140,000 140. كاين لي روب كيما هكا داروا 90,000 لي روب ديتي فيهم حتى ل 5 ans. عاود دخلوا هادو داروا 90,000 90. اللبسه تاعهم شابه فيها الغوز البلو والغوج. كاين ثاني هذا 3 بياس هكا بالسيرتيت تاعه دار 130,000. عندنا ثاني هذا دار 130 هكا بلا جوب. هذا ثاني شباب في اللبسه تاعهم شابين في اللبسه. عندنا لي بوكسير في وغارسون هكا زوج حبات هكا ب 30,000 مام في لي في ثاني هكا كيف. راه كاين ثاني لي بيستي ولا لي با راه كاين لي بافان لي با مشبكه راه كاين بزاف لي موديل هكا. كاين هذا الساكادو تاع الضو كاع سقسيتونا عليه ساكادو تاع الضو هذا داير 60,000 فيه بزاف لي موديل. وريني شعلي لي الضو بلا ما. كاين لي كاسكيت هكا 30,000. كاين هادو هكا 40,000 فيهم لي مارك جوفنتوس بولو. كاين هادو تاع 3D داروا 40,000. ها ولا هكا يشعل الضو. وفيه هذا هكا يولي ساك منا ومنا ويعاود يولي ساكادو هكا بهاد فيه منه ومن هكا تلبسوا الساك وساكادو. عندنا لي زونسومبل هكا بهم بلي شورت ديرو 45 وكاين هكا لي با 25. كاين لي بوستي ثاني غدوا يستفوهم لكم. راه كاين لي روب هادو ديرو 95 لي زونسومبل هادو 110. فوالا راني درت بوسيب تاعي باش نوريكم كلشي. لي بونطالون تاع لي في راه كاين بزاف لي موديل. كاين في الكيابي 2 موديل في الجين ولا طوال هادو توجور قولوا لنا نجبدوا لكم من الداخل. قولوا لي في يجبدوا لكم من الداخل. كاين تاع اشيام شوفوا راهي حبه محطوطه هنا بصح والله لا راه كاين الله غالب ما قدوش يعمروهم. حلوين صح صاميوز الباقيين صندال غوص فوشيا. لا حبيبه الاولين نكملوا رانا في جديد. شحال ساكادو لي ساكادو هذوك 60. وكاين هكا لي كولور تاع ال سي وايكيكي. كاين في البريمارك والكيابي والال سي وايكيكي. لي بونطالون هما لا لي كولور تاعهم كاع فيهم اللاجه غيقولوهم يجبدوا لكم ثاني من الداخل كولور ديتي شابه هي والهادي. هاي لا البلو والفيغ. فوالا رانا نحلو كل يوم من 10 ل 6:30 تاع الحشيه. شوفي شحال في شحالها من 6:30 من 10 حتى ل 6:30. مرحبا بكم. الجمعه نحلو من 3:30 تانيك ل 6:30. مرحبا بكم والسلام عليكم.